سنة 1977 كانت أكبر سنة لشركة أبل لما أنتجوا أبل II أول كمبيوتر منزلي ليهم. خلال 3 سنين قدر يحقق $1,000,000,000. IBM اللي كانت شركة مشهورة في تصنيع الكمبيوترات الكبيرة للشركات شافت إن في فرصة في الموضوع ده لازم تخش فيها. طيب إيه علاقة مايكروسوفت وبيل جيتس بIBM وأبل؟ وهل فعلا بيل جيتس سرق الويندوز؟ شركة IBM سنة 1980 شافت النجاح الكبير اللي عملته أبل وقالت لك لا، الموضوع ده هيكوننا في السوق، لازم نعمل حاجة زي أبل ونتفوق عليها، احنا ملوك السوق بتاع الكمبيوتر. وفي الوقت ده IBM كانت بتشتغل بس على حاجة اسمها المين فريمز، كمبيوترات عملاقة كانت بتشتغل بس في الشركات بتعمل الحاجات التجارية والمحاسبية وكده. ما كانش عندهم الفكر بتاع الهوم بي سي او الكمبيوتر اللي تستخدمه في البيت البسيط اللي ممكن تلعب عليه لعبة، تعمل عليه حاجة حسابية صغيرة، تعلم عليه ولادك حاجة. ده ما كانش في دماغهم. بس طبعا لما لقوا ابل نجحت جدا في الموضوع ده، شافوا الفلوس بتلعب وقالت لك لا، احنا لازم نخش في الماركت ده ونستحوذ عليه كمان. المشكله في IBM انها كانت شركه بيروقراطيه جدا، يعني عشان يعملوا خطوه زي دي هياخدوا سنين وسنين، وقابل طايره زي الصاروخ. ستيف جوبز بقى بدماغه والشباب، وكل الفتره بتاعت الثمانينات دي كان فيها التكنولوجيا بتتقدم بشكل مش طبيعي، وكل اللي شايفينه دلوقتي هو نتاج الافكار والحركات اللي كانت بتحصل في الثمانينات. طيب IBM تعمل ايه؟ كلفوا فريق صغير كده سري محدش يعرف عنه حاجه، قالوا لهم بتصرفوا في الموضوع ده. انت عشان تعمل كمبيوتر اول حاجه هتعملها ايه؟ الهاردوير. طيب IBM عشان تصنع هاردوير وتقعد سنين تعمل ابحاث وياخدوا الموافقات والقرارات والميزانيه والكلام ده هتاخد سنين. الفريق ده قال لهم احسن حل لينا ان احنا ناخد قطع متجهزه اوريدي موجوده في السوق، زي مثلا انتل اللي كان عندها اول معالج تطلعه CPU كان 4004. فقالت لك هنستخدم الحاجات اللي اوريدي شركات تانية صغيره عاملاها في السوق ونجمع الكمبيوتر بتاع IBM. طبعا القرار ده كان بالنسبه لIBM صعب جدا، بس وافقوا على مضض مقابل الربح اللي تخيلوا ان هم ممكن هيحصلوا عليه بعد الموضوع ده. فعلا خلال سنه واحده بس، عن طريق ان هم بيجمعوا حاجات مصنوعه اوريدي، قدرت IBM تجمع الكمبيوتر بتاعها. بس كان ناقص اهم حاجه في كل ده، السوفت وير، الاوبريتنج سيستم اللي هيشغل الكمبيوتر ده، اللي هيربط الماوس والكيبورد وهيشوف الفايلات هتتخزن ازاي، وهيخلي ازاي المستخدم يتعامل مع الكمبيوتر. وهم بيجمعوا الكمبيوتر بتاعهم سنة 1980 ابتدوا يتكلموا كده مع بيل جيتس. بيل جيتس كان عنده شركة مايكروسوفت، كانت شركة صغيرة أياميها بس كان نجمه طالع جدا. ومن هنا القصة هتبتدي تحلو. أوعدك، قابلوا بيل جيتس وما قالولوش أي حاجة على إنهم بيصنعوا كمبيوتر جديد، ومضوا كمان اتفاقية سرية إن هو ما يقولش أي حاجة هيبلغوه بيها في الميتنج ده. وفعلا مضى بيل جيتس. بيل جيتس كان دايما بيحب يستغل الفرص، فما اتكلمش معاهم كتير. مضى الاتفاقية بتاعت السرية وقعد يسمع منهم. قالوا له احنا عايزين اوبريتنج سيستم نشغل عليه الكمبيوترات بتاعت IBM. وحاجة مهمة جدا، IBM ساعتها كانت أكبر شركة كمبيوتر، بس زي ما قلنا في المجال التجاري ما كانوش دخلوا في المجال بتاع الكمبيوتر بتاع البيت. فلما هينزلوا منتج لازم يكون اعلى منتج موجود في السوق ويغلب كل المنتجات. فمعنى كده ان الاوبريتنج سيستم اللي هيبتدوا يشغلوه على اجهزتهم لازم يكون افضل اوبريتنج سيستم موجود عشان يفضلوا محافظين على الصوره بتاعت IBM. بيل جيتس ساعتها قال لهم بصراحه انا ما عنديش اوبريتنج سيستم، وهوجهكم لحد هينفعكم في الموضوع ده جدا، اسمه جاري كيلدال. جاري كيلدال ده كان عالم كمبيوتر بس ما كانش مهتم قوي بالبيزنس، كان راجل بيشتغل العلم للعلم كده، كان بيعمل اكتشافات خطيرة وكان مبرمج شاطر جدا. فبيل جيتس قال لهم انا انصحكم انكم تروحوا لجاري كيلدال. طيب تعالوا نشوف كده جاري كيلدال كان عمل ايه. جاري كيلدال في اوائل السبعينات كان ابتدى يكتب برنامج بتاعه، برنامج خاص، وكان بيعمل الحاجات دي للتسلية كده. انتل خلوه يكتب لهم اول برمجة او كود برمجة للمعالج بتاعهم، اول واحد اللي اتكلمنا عليه اللي هو 4004. جاري كيلدال في الوقت ده بعد ما عمل الكود بتاع البرمجة الانتل فكر في حاجة، انا عايز اعمل حاجة او برنامج او كود يربط بقى الشيب دي او CPU ده ببقية الكمبيوتر، بالماوس، بالكيبورد، ينظم الدنيا.
وكان ساعتها في الحاجات دي فعلا، بس كان فيها مشكلة ان كل موديل للكمبيوتر بينزل بنظام تشغيل خاص بيه. تخيل كده لو كل عربية او ماركة عربية موجودة بتشتغل بنوع بنزين معين، لو حطيت لها اي بنزين تاني ما تشتغلش. فدي كانت مشكلة. فابتدى جاري يشتغل على نظام ينفع يشتغل على كل الأجهزة، كود موحد، وسماه CBM اللي هي اختصار Control Program for Microcomputers. جاري كان عنده مشكلة زي ما قلنا ان هو ما كانش بيهتم قوي بالبيزنس، كان راجل بتاع شغل بس، وكان شخصية مسالمة جدا وما بيدورش على حقوق ولا اي حاجة، هو بس بيشتغل شغلته كمبرمج ومهندس كمبيوتر وبس، ما بيدورش على اي ارباح او اي حاجة، وبيوافق على اي حاجة تتقال له. لكن مراته كانت اذكى منه. مراته فكرت ان النجاح الكبير اللي عمله بالكود الموحد اللي بيشغل كل الكمبيوترات ده لازم يستغلوه، فراحت عاملة شركة اسمها ديجيتال ريسيرش. الكلام ده كان في نص السبعينات. الشركة دي قدرت انها تكون زي مايكروسوفت دلوقتي، هي كانت الشركة المسيطرة على الاوبريتنج سيستم في السوق، وجاري كيلدال كان هو زي بيل جيتس في عصرنا ده. نرجع تاني لجاري كيلدال. جاري كيلدال بقى المفروض دلوقتي ان IBM رايحين يقابلوه بناء على توصية مين؟ بيل جيتس. طيب بيل جيتس كان ماضي اتفاقية سرية، فما ينفعش يكلم جاري يقول له ان والله الناس دول جايين لك عشان اوبريتنج سيستم عشان كمبيوتر، ده كده هيخلي IBM ترفع قضايا على بيل جيتس. فكلمه في التليفون قال له بص، في ناس مهمين جدا جايين لك، عاملهم كويس وشوف هم عايزين ايه. جاري ساعتها بقى كان غني جدا وما كانش بيفكر في الموضوع ده، فقال لك تلاقي بيل جيتس بيقول لي على شركه صغيره من الشركات اللي هم بتاع البروجرامينج او اللي عايزين يعملوا الكمبيوتر، وما اداش اهتمام قوي للموضوع، لدرجه ان اليوم اللي كانت الناس بتاعت IBM رايحين فيه يزوروه كان واخد طياره من طياراته الخاصه عمال بيتفسح بيها ويلعب، وما كانش في دماغه خالص. واللي قابلتهم كانت مراته دورثي. دورثي كانت ذكيه جدا. اول ما دخلوا قبل اي حاجه حبوا يعملوا معاها زي بيل جيتس، قالوا لها هنمضيكي اتفاقيه سريه، ما تقوليش على اي حاجه ولا تصرحي باي حاجه. دورثي رفضت، قالت لا انا مش موافقه على الاتفاق ده ومش همضي معاكم الاتفاقيه. الناس بتاعت IBM كانوا ناس بقى عواجيز في السوق، ويعني اعصابهم ما بتستحملش الهات والخد كتير، قالوا طب شكرا احنا ماشيين، ومشوا وما عملوش الديل. ودي كانت اكبر خساره في تاريخ التكنولوجيا او في تاريخ الصفقات في التاريخ كله. الميتنج اللي كان مفروض يحصل مع جاري كيلدال وما حصلش. رجعت بعد كده IBM لبيل جيتس قالت له بص احنا ما عرفناش نقابل جاري كيلدال ده، ومراته مش موافقه انها تمضي اتفاقيه السريه، واحنا مش عايزين نعمل معاهم حاجه، لو سمحت شوف لنا صرفه للاوبريتنج سيستم. طبعا طبيعه بيل جيتس مش بتاع بقى يدي فرصه تاني لجاري، هو كان بيحب يقتنص الفرص جدا، علشان كده كان من انجح الناس اياميها وما زال لحد دلوقتي. فاللي عمل قال لهم طب خلاص انا ممكن اشوف صرفه ان انا اعمل اوبريتنج سيستم، ادوني بس وقت وانا هرد عليكم. في الوقت ده عمل بيل جيتس؟ راح اشترى اوبريتنج سيستم معمول اساسا بيزد على اللي كان عامله جاري كيلدال من شركه صغيره اسمها سياتل كمبيوترز، كانوا مسميينه كيو دوس اللي هو كويك اند ديرتي اوبريتنج سيستم. ايوه كويك اند ديرتي، مش ديسك اوبريتنج سيستم والكلام ده اللي مايكروسوفت بعد كده حبت تحل التسميه على اساسه. اشترى منهم البرنامج ده $75,000، شركه صغيره جدا، فرحوا بالمبلغ، شكرا بيل جيتس. رايح قال IBM اهلا وسهلا انا عندي اوبريتنج سيستم هيشغل لكم الدنيا كله. طبعا كيودوس ده كان نسخه من CBM اللي كان عامله جاري كيلدال، بس طبعا خدوه بطريقه ملتفه لان عم جاري كان واخد الطياره عمال بيلف بيها بكروز. بعد سنة 1981 الكمبيوتر بتاع IBM كان جاهز تماما، هاردوير وسوفت وير وعليه اوبريتنج سيستم والدنيا زي الفل. Personal computer. With this tool for modern times, a person can quickly master such jobs as accounting or word processing. Even use the IBM personal computer to forecast growth. All helping the business person at home to wear many hats while selling even more. And that can be a feather in anyone's cap. The IBM personal computer. Try one on at a store near you. في الوقت ده كانوا متوقعين ان هم يبيعوا حوالي 250,000 وحدة في اول سنتين، لكن اللي حصل ان هم باعوا 2 مليون وحدة في السنتين. IBM قضت على ابل في الفترة دي وبقت هي اللي واخدة السوق في المجال بتاع الكمبيوترات الشخصية. في الوقت ده طبعا الناس بقى المعويج اللي هم الطبقات الغنية
ابتدوا يبصوا شويه ان هم يبقى عندهم النوع ده من الكمبيوتر، لان زمان كانوا بيبصوا على ابل دي اللي هو بقى ايه الشباب الجديد اللي طالع، ما حبوش الموضوع ده. لكن لما لقوا اي بي ام الشركه المرموقه دخلت في الموضوع ده، ابتدوا يفكروا يشتروا الكمبيوترات الشخصيه، وده طبعا علّى ارباح اي بي ام بشكل خيالي. في الوقت ده كل حاجه كانت مهيئه لبيل جيتس ان هو يبقى اغنى واحد في العالم. بس الفكره كلها كانت معادله من جزئين. الجزء الاول كويك اند ديرتي اوبريتنج سيستم اللي خده من الشركه الصغيره، لكن الجزء الثاني الحس بتاع البيزنس بتاع بيل جيتس كان ذكي جدا. عمل حركه مع اي بي ام مش هتتخيلوها. عمل ايه؟ باع لهم الاوبريتنج سيستم ده كله اللي بيجيب لهم ملايين $50,000 بس. طبعا فرحوا جدا، قال لك ده بيل جيتس ده ما بيفهمش في البيزنس، اديله $50,000 وهات الاوبريتنج سيستم. لكن هو ضحك عليهم بشكل عكسي. عمل ايه بقى؟ ما مضاش في العقد اللي عملوه ان الاوبريتنج سيستم ده حصري الاي بي ام. هم من قله المبلغ اللي عرضوا بيل جيتس نسوا الموضوع ده، اللي هم بقى بتوع السريه واللي مضوا قبل كده دي عدت عليهم. سبحان الله قدروا ان هو بالطريقه دي يبقى اغنى واحد في المجال ده واغنى واحد في العالم. اللي حصل ايه؟ ان بيل جيتس بعد كده ابتدى يبيع للشركات التانية اللي بتنافس اي بي ام نفس الاوبريتنج سيستم. طب يا عم معتز، هو الاوبريتنج سيستم هيشتغل على الاجهزه دي؟ ان اي بي ام اوريدي مجمعاه من اجزاء موجوده في السوق اوريدي، ما عملتش حاجه بتاعتها. كل الشركات الصغيره دي ابتدت تعمل اجهزه جديده، وبيل جيتس ابتدى ياخد منهم على كل جهاز يتباع مصاريف ترخيص اوبريتنج سيستم ده. فبقى بيكسب من كل جهاز يتباع بيروح ليه جزء مكسب لمايكروسوفت. واي بي ام دفعت ال$50,000 وباي باي كده، افتكرت انها ضحكت على بيل جيتس، لكن هو بالعكس كسب ملايين من وراء الموضوع بتاع ام اس دوس. طبعا بسبب ان جاري كيلدال ما حضرش الميتنج مع اي بي ام حياته اتدمرت خالص زي ما قلنا، وابتدى يقدم برامج كده في التلفزيون بتتكلم عن التكنولوجيا والكمبيوتر، زي برنامج كمبيوتر كرونيكلز اللي بيتكلم عن تاريخ الكمبيوتر والسوفت وير والكلام ده. وابتدت حياته تبقى جحيم، وابتدى يفكر ان هو انا ازاي بدأت الموضوع ده وسبت نفسي كده. بس طبيعته ما كانتش بتاعت مواجهة، لحد ما الناس شجعته قالت له لازم تروح لاي بي ام تقول لهم حاجة. فراح لاي بي ام، هددهم ان هو هيقاضيهم، هيرفع عليهم قضايا، وانه محتاج تعويض مناسب. اي بي ام عرضت عليه عرض بس خبيث شوية. قالت له خلاص تمام، احنا هننزل البرنامج بتاعك سي بي ام مع ام اس دوس مع كل جهاز اي بي ام بي سي هننزله، والناس بقى هي اللي تختار، يا تاخد الام اس دوس يا تاخد البرنامج بتاعك. قال لهم عظيم تمام، فرح جدا. لما نزل بقى الكمبيوتر بتاع اي بي ام باختيار نظامين التشغيل، كانوا عارضين اللي هياخد ام اس دوس هيدفع $40 بس وياخد برنامج التشغيل ده، اما اللي عايز سي بي ان بتاع جاري هيدفع $240. طبعا محدش اشترى اللي ب $240، ومع الوقت خسر جدا جاري كيلدال. وخسر من ايه؟ من برنامج مسروق من برنامجه وشغله الاصلي، ودي كانت حاجه محزنه جدا. مع نهايه الثمانينات جاري كيلدال اتنسى خالص كواحد موجود بقوه في عالم البرمجه والكمبيوتر، وخلاص اتنسى تماما، وبدا بقى يشرب كحول ويدمن مخدرات، لدرجه ان هو توفى سنه 1994 في بار نتيجه خناقه. تخيلوا الراجل العبقري ده تبقى دي نهايته. كان مهم جدا ان احنا نتكلم عن جاري كيلدال وان هو راجل عبقري جدا اسمه ما بيتذكرش، وبرضه نتكلم عن عبقرية بيل جيتس وان هي مش بس تقنية وفهم، لا ده بيزنس وسوق محتاج تركيز وذكاء كبير، وده اللي كان عند بيل جيتس وللأسف ما كانش موجود عند جاري كيلدال. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، اعملوا سبسكرايب واستنونا في الحلقات الجاية.